ازيكم يا بنات عاملين ايه؟ دي مكونات كيكه الشوكولاته اللي احنا هنحضرها النهارده. المكونات هتكون عباره عن كوبايه وربع من اللبن، كوبايه وربع من السكر، كوبايه من الزيت، اربع معالق كبار من الكاكاو الخام، وهنضربهم كويس قوي لحد ما السكر يدوب تماما والمكونات كلها تختلط مع بعضها كويس. هنضرب فيها يعني مثلا حوالي 3 دقايق او 5 دقايق كده يعني. لازم الصوص يكون تقيل معانا. هناخد منه مقدار كوبايه يعني مقدار الكوبايه اللي احنا خلطنا بيها كل المكونات، وهندخل الصوص ده معانا التلاجة لحد ما الكيكه تطلع من الفرن. وبعد كده هنحط على الفاضل عندنا، احنا خدنا منه كوبايه، الباقي بقى هنحط عليه بيضتين كبار وكيس فانيليا، وهنضربهم تاني برضو كويس قوي في الخلاط. بعد كده الكوبايتين بتوع الدقيق هنحط عليهم رشه ملح صغيره وكيس بيكنج باودر، وهنخلط المكونات السايله على المكونات الجافه بقى. هنضربها كويس برضو، بس مش هنضرب كتير عشان الكيكه مش تعمل عرق معانا، يا دوب كده ضرب بسيط لحد ما المكونات السايله تختلط مع المكونات الجافه. بعد كده هنجيب القالب اللي احنا هنحط فيه الكيكه وهندهنه زيت، وهنبدرها كويس قوي بالدقيق، وهنحط بعد كده بقى الكيكه في القالب. بس هنمسح الاطراف عشان بتتعب قوي في الغسيل واحنا مش فينا صحه والله. هنخبطها كويس قوي عشان نطلع الهواء اللي جوه الكيكه. بعد كده هندخلها الفرن على درجه حراره 180. الفرن بنكون مشغلينه من قبل ما نستخدم الكيكه، وقبل ما نطلعها يعني بعد نص ساعه بالظبط، هي بتاخد نص ساعه في الفرن. قبل ما نطلعها بنختبرها بخله اسنان او بسكين. بعد كده بقى بندهنها صوص الشوكولاته اللي احنا كنا حاطينه في التلاجة. بعد ما بندهنها بصوص الشوكولاته وبنشكلها بنحطها بقى في التلاجة لمده ساعه.